السلام عليكم. في الفيديو ده هنتكلم عن واحد من أهم الحاجات اللي لازم تعرفها وانت بتتعلم جافا سكريبت، وهي العمليات الحسابية arithmetic operators. يعني ايه؟ يعني الحاجات اللي بنستخدمها عشان نجمع ونطرح ونضرب ونقسم، باختصار العمليات اللي احنا بنتعامل بيها مع الأرقام. سواء بقى كنت لسه بادئ في البرمجة أو بتراجع الأساسيات، فالفيديو ده هيكون مفيد جدا ليك. تعالوا بقى نشوف مع بعض ازاي بنستخدم العلامات دي. دلوقتي بقى خلينا نبدأ بأول عملية واللي هي الجمع. عندنا مثلا رقمين، واحد فيهم 10 والتاني 4، وعايزين نجمعهم مع بعض. في لغة جافا سكريبت بنستخدم علامة الزائد اللي هي البلس، اللي احنا بنسميها addition operator أو عامل الجمع. ولو رحنا في الكونسول هيطبع لنا 14. ليه؟ لأن ببساطة 10 زائد 4 بتساوي 14. يعني العلامة دي بتخلي جافا سكريبت تجمع رقمين مع بعض وتطلع الناتج. تعالوا كده نعرف متغيرين. واحد هنسميه num1 والتاني هنسميه num2، وهنحط في num1 رقم 10 و num2 رقم 4. ودلوقتي لو رحنا للكونسول وكتبنا num1 بلس num2 هيطبع لنا 14، علشان num1 كانت ب10 و num2 كانت ب4. جافا سكريبت جمعتهم باستخدام الاديشن اوبريتور اللي هو البلس. طيب تعال مثلا نغير الرقم اللي في num1 ونخليه 6 بدل 10، هيطبع لنا 10، لأن 6 زائد 4 بتساوي 10. يعني كل ما نغير القيم الناتج بيتغير على حسب الأرقام اللي عندنا، بس فكرة دايما ان البلس هو اللي بيجمع القيمتين دول. لما احنا كتبنا num1 بلس num2 ده كده طبع لنا 10، لأن جافا سكريبت فهمت اننا بنجمع الرقمين. المرة دي بقى احنا كتبنا num1 بين دبل كوتس، ده معناه ان احنا مش بنستخدم المتغير num1، لأ، احنا كتبنا كلام سترينج اسمه num1. يعني جافا سكريبت مش شايفة الرقم 10 خالص، هي بس شايفة كلمة num1 وبتضيف عليها الرقم 4. واللي بيحصل هنا ان جافا سكريبت بتدمج الكلمة num1 دي مع الرقم 4 وبتحول الأربعة لنص، هتطبع لنا num1 4. يعني كأننا بالظبط كتبنا num1 في string بلس رقم الأربعة في string، فهطلع لنا num1 4. يعني من الآخر لو كتبت اسم المتغير بين الكوتس، جافا سكريبت بتعتبره كلام عادي مش متغير. دلوقتي كده خلينا نجرب حاجة تانية، وهنخلي num2 دي عبارة عن نص مش رقم. هل بقى هتفتكروا هيطبع ال10؟ الإجابة لأ، هيطبع 6 4 مش 64. ليه؟ لأن num2 مكتوبة بين الدبل كوتس، فجافا سكريبت فهمت ان ده سترينج مش رقم. وساعتها لما تلاقي ان واحدة من القيمتين نص بتقول خلاص انا مش هجمعهم، لأ، ده انا هحول التانية كمان لنص والزقهم مع بعض، وده بنسميه concatenation. يعني لو في اي واحدة من القيم كانت string، البلس ما بيشتغلش كجمع، بيشتغل كدمج نصوص concatenation. وطبعا في المواقف دي ساعات بنحتاج نحول السترنج ده لرقم عشان نقدر نجمعه بجد. طيب ازاي؟ هو ده بقى اللي احنا هنعرفه ان شاء الله في الفيديو الجاي، وهنشوف مع بعض كذا طريقة لتحويل النص للرقم في جافا سكريبت. وكده عرفنا ان علامة الاديشن اوبريتور بنستخدمها مش بس عشان نجمع الارقام، لكن كمان ممكن تدمج النصوص مع بعض لو واحدة من القيم كانت string. يعني على حسب اللي انت كاتبه جافا سكريبت بقى بتقرر هتجمع ولا تدمج. دلوقتي بقى نروح للعلامة اللي بعد كده واللي هي الطرح، اللي هي subtraction operator، يعني عامل الطرح. يعني بنستخدمها لما نحب نطرح رقم من رقم. فلو احنا طرحنا ال4 من ال6 فالناتج طلع 2. وبعد كده نيجي لعلامة مهمة جدا واللي هي multiplication operator، يعني عامل الضرب. بنستخدمها عشان نضرب رقمين في بعض. وهنا بقى هيطبع لنا 24، لأن جافا سكريبت ضربت ال6 في ال4 فالناتج طلع لنا 24. وبعد كده عندنا علامة اسمها exponentiation operator، يعني عامل الأسس أو الرفع للقوة، ودي بقى بنستخدمها عشان نرفع رقم لقوة معينة. احنا بقى كأننا بنقول لجافا سكريبت ارفع الرقم 6 للقوة 4، يعني اضربي ال6 في نفسها 4 مرات، فالناتج هيكون 1296. يعني مش بنضرب ال6 في ال4، لأ، احنا بنضرب ال6 في نفسها 4 مرات، عشان كده اسمها أس. دلوقتي بقى نروح على العلامة اللي بعد كده واللي هي division operator، ودي معناها عامل القسمة. بنستخدمها عشان نقسم رقم على رقم. لو قسمنا الرقمين دول على بعض هيطلع لنا 1.5. هنا لازم نفهم حاجة مهمة جدا، ان جافا سكريبت بتتعامل مع الأرقام العشرية عادي جدا، يعني مش لازم الناتج يكون رقم صحيح. لو كنت بتتعامل مع لغات تانية ممكن تلاقيها بتطلع لك الرقم الصحيح بس، لكن جافا سكريبت بتديك الناتج الحقيقي بكسور. بعد كده عندنا علامة مهمة جدا واللي هي مودولس اوبريتور، دي معناها علامة باقي القسمة. يعني لما نقسم رقم على رقم بس بدل ما نجيب الناتج، لأ، احنا بنجيب الباقي بس من القسمة، يعني بتطلع الباقي بس من عملية القسمة مش الناتج كله. طيب بقى يعني ايه 6 مودولس ال4؟
يعني قسم لي 6 على 4 وقول لي الباقي كام. لو قسمنا 6 على 4، ال4 بتدخل في 6 مرة واحدة، وبيتبقى من ال6 عدد اللي هو 2. يعني ايه اللي حصل؟ جافا سكريبت عملت كده: 6 على 4 بتساوي 1، وده الناتج الكامل. الباقي بقى اللي هو ال2، وده اللي بيطلع لما نستخدم المودولس. مش احنا لسه قايلين ان علامة الاديشن بتشتغل بطريقتين؟ يعني لو الارقام كلها ارقام هتجمعهم، ولو فيهم سترينج نص هتدمج، صح؟ طيب حلو. تعالوا بقى نسأل نفسنا سؤال مهم: هل باقي العلامات بتشتغل بنفس طريقة الاديشن؟ يعني هل ممكن تدمج برضو؟ تعالوا كده نشوف. هنخلي المتغير num1 ده عبارة عن string، فهو هيدمج، وده طبيعي لانه لا string. طيب تعالوا كده نجرب نفس الحاجة مع علامة subtraction. ايه ده طلع لي نان. يعني ايه بقى نان؟ الكلمة دي اختصار لنوتا نمبر. يعني جافا سكريبت مش قادرة تحول السترنج ده الرقم عشان تعمل عليه العملية. هي حاولت تقول انا هطرح num1 ناقص 4، بس num1 دي مش رقم، فانا مش عارفة اتعامل معاها، فهي بقى تطلع لك نان. نقول تاني: نوتا نمبر يعني مش رقم، ونوتا نمبر مش ايرور. الكود بيشتغل عادي بس الناتج بيكون نان. فلو ظهرت لك في الكونسول اعرف ان فيها عملية مش منطقية رقميا حصلت، وده معناه ان كل العلامات التانية مش بتعرف تدمج زي الاديشن. لا، دي بتتعامل مع ارقام بس، ولو لقيت سترينج مش رقم هتطلع لك نان. يبقى الاديشن بس هي اللي ممكن تدمج، باقي العلامات لازم تكون الحاجات اللي بتتعامل معاها ارقام، ولو واحدة منهم مش رقم هتدينا نان. بعد ما عرفنا العمليات الحسابية اللي زي الجمع والطرح والضرب وكده، تعالوا بقى نعرف ازاي نزود او ننقص قيمة متغير، وده بقى اللي احنا بنسميه في البرمجة increment يعني زيادة، و decrement يعني نقصان. تعالوا كده نعمل مع بعض متغير اسمه number ونحط فيه القيمة 10، وجينا بعده وكتبنا number بتساوي 1. هل احنا كده زودنا القيمة؟ لا، احنا كده غيرنا القيمة خالص. قلنا للمتغير انسى 10 وخلي قيمتك الجديدة 1. فاحنا هنا ما عملناش increment ولا اي عملية حسابية، احنا بس استبدلنا الرقم القديم برقم جديد. طيب دلوقتي بقى عاوزين نزود القيمة بتاعة المتغير. بصوا كده على الجملة دي اللي هي number بيساوي number بلس 1. شكلها ممكن يكون غريب شوية كأننا بنقول number بتساوي number، بس لا، الموضوع بسيط جدا، خلونا نفهمها واحدة واحدة. الجملة دي معناها خدوا القيمة اللي موجودة في النمبر واجمع عليها 1، وبعدين احفظ النتيجة الجديدة اللي هي 11 في نفس المتغير. اول حاجة بتحصل جافا سكريبت بتشوف الجنب اليمين من المعادلة الاول اللي هو number addition 1، يعني 10 زائد 1 بتساوي 11. بعد كده بتاخد الناتج ده وتحطه مكان القيمة القديمة بتاعة النمبر، يعني بتقول number بتساوي 11 بدل 10، وكده القيمة القديمة اللي كانت 10 راحت وبقت القيمة الجديدة اللي هي 11. ولما نيجي نطبع النمبر هتطلع 11، وده طبيعي لان دي اخر قيمة موجودة جوه النمبر. ولو بدلنا الواحد وخليناها 2 هيطبع 12، وده لانه زود 2 على القيمة اللي كانت موجودة. طيب احنا قلنا قبل كده لو عايزين نزود 1 على الرقم جوه المتغير النمبر ده بنكتب number بلس 1، بس في طريقة تانية اسهل واسرع. بدل ما نكتب كل ده بنكتب بلس equal والقيمة اللي عاوزين نحطها، ودي معناها زود على الرقم اللي عندك. يعني هي بالظبط زي ما تكون بتقول خد الرقم اللي جوه النمبر وزود عليه 2 وخزن النتيجة جوه نفس المتغير تاني. مفيش اي فرق في النتيجة، لكن التانية اللي هي بلس equal اسرع ومستخدمة اكتر بين المبرمجين. فهو كده هيطبع لنا 12 لاننا زودنا عليه 2. يعني من الاخر بلس equal معناها زود على القيمة القديمة. ولو بقى غيرنا علامة البلس لعلامة الماينس، احنا كده بدل ما نزود هنقلل، وكده معناه ان احنا بنقول خد الرقم اللي جوه النمبر واطرح منه 2، وبعد كده خزن النتيجة الجديدة في نفس المتغير. هو بقى يطبع لنا 8. بعد كده عندنا البلس بلس اللي هي الانكريمنت، ودي طريقة مختصرة جدا عشان نزود 1 على الرقم اللي عندنا. لما نكتب number بلس بلس معناها زود 1 على الرقم اللي جوه المتغير ده، وكده بقى يطبع لنا 11. بس الميزة فيها ان البلس بلس اسرع واشهر ومستخدمة في كل لغات البرمجة تقريبا، عكسها بقى اللي هو الماينس ماينس، ودي بقى بتقلل القيمة 1. وفي كمان فرق بسيط ما بين البلس بلس نمبر اللي هي بري انكريمنت والنمبر بلس بلس اللي هي بوست انكريمنت. يعني ايه بقى بري؟ يعني الحاجة بتحصل قبل، فبري انكريمنت يعني هنزود الرقم قبل ما احنا نستخدمه. فهنا بنقول للجافا سكريبت زودي الرقم الاول بعدين اطبعيه،
فاللي حصل هنا جافا سكريبت شافت البلس بلس نمبر، زودت الرقم من 10 ل11 وبعدين طبعت النتيجة، علشان كده هيطبع في الكونسول 11، وده معناه ان الزيادة حصلت قبل الطباعة، وده معنى كلمة بري انكريمنت. افتكروا دايما ان بري معناها قبل، فزود قبل ما تطبع. طيب بقى تعالوا دلوقتي نشوف النوع التاني اللي هو بوست انكريمنت، وهنا بقى بنقول للجافا سكريبت تطبع الرقم الاول وبعدين زودي بعد الطباعة. فاللي حصل فعلا ان الكومبايلر قرأ console.log number بلس بلس، يعني شاف العشرة اللي هي النمبر فقال هطبع الرقم ده، بعدين شاف البلس بلس قال ايه ده، هو انا لازم ازوده؟ بس خلاص انا طبعته فهزود الرقم بعد الطباعة، وده معناه ان السطر الاول هيطبع 10، بس السطر اللي بعده لما نكتب المتغير نمبر هيطبع لنا بقى 11. تعالوا كده نشوف جزئية مهمة جدا. لما يكون عندي مثلا اكتر من عملية حسابية في نفس السطر، هل جافا سكريبت بتحل من الشمال لليمين ولا في ترتيب معين؟ جافا سكريبت زي الرياضيات بتحل العمليات بترتيب معين، مش حسب الترتيب اللي مكتوب بيه الكود. الترتيب بيكون كده: اول حاجة الاقواس، بعدين الضرب والقسمة، وبعدين الجمع والطرح. تعالوا كده نبدأ بمثال. هنا في ضرب وفي جمع، مين بقى يتنفذ الاول؟ جافا سكريبت هتبدأ بالخمسين في 3 ب150، وبعدين هتجمع عليهم 100، فالنتيجة هتكون 250. طيب بقى لو حطينا الأقواس ليها الأولوية، فهتبدأ تجمع الأول، فهنقول 100 زائد 50 بيساوي 150، بعدين هنضرب في 3 فالنتيجة هتكون 450. المثال بقى اللي بعده، هنا مفيش أقواس وكلهم جمع وطرح، فهنمشي من الشمال لليمين. 100 زائد 50 بتساوي 150، و150 ناقص 3 بيساوي 147. آخر مثال معانا القسمة والضرب ليهم نفس الأولوية، فهنمشي من الشمال لليمين. 100 على 5 بتساوي 2، و2 في 3 بتساوي 6. يبقى الأول الأقواس وبعدين ضرب وقسمة وبعدين جمع وطرح. كده نكون خلصنا أهم العمليات الحسابية في الجافا سكريبت، وإن شاء الله في الفيديو الجاي هنتعرف على حاجة جديدة ومهمة، وهي ازاي نحول السترينج الرقم، وده هيساعدنا أكتر لما نكون شغالين على بيانات من المستخدم. أتمنى تكونوا استفدتم كتير، واشوفكم في فيديو جاي إن شاء الله. سلام.